السلام عليكم، شلونكم جميعا؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم راح نعمل معاكم حل بودينج الموز بأسهل طريقة، ان شاء الله تعجبكم. معانا لتر من الحليب، 2 باكيت بسكوت سادة مغلف من بودينج الموز، وظرف من الفانيلا، معلقة ونص من النشا. راح نفرغ الحليب، لتر الحليب كله نفضيه. راح نحط عليه الفانيلا، المغلف، البودينج والنشا. راح نحركهم على البارد. هون ما نحتاج نحط سكر لأني البودينج محلية، يعني بيه نسبة سكر. نحركه وراح نرفعه على الغاز، بعدها نرجع لكم بعد ما يغلي. هون بعد ما غلى معانا البودينج بهالشكل هذا، يعني قوامه لازم يكون بهالشكل هذا. نحط البسكوت بالبريكس. أول شي هون حطينا أول طبقة من البسكويت، راح نحط عليه البودينج، نسقيه بهالشكل. نحاول نغطي كل بسكوت. بعد ما خلصنا الطبقة الأخيرة حطينا عليها البودينج، راح نزينها بجوز الهند. راح نحطها بالمجمد ونخليها من 2 إلى 3 ساعات، بعدها نرجع لكم.